حب ليك يا طبيعة بزيد يوم بعد يوم، جنني جمالك. والله انت حلوة يا طبيعة، غير المنظر فيه موسيقى ربانية. اسمعوها معاي، صوت البلابل واليمام بيحكي من بعيد. عجب هذا المنظر وتلك الأيام الحلوة. تعالوا معانا تفرجوا وشوفوا كيف الجمال، كيف الزهور. الفراشات بتسبح في الزهور واليمام بيغني. اسمع كده، اسمع، سامعين، معجبين. اهو ده حال عاشق الطبيعة، بيلفلف في الطبيعة اللي بيعشقها. شوف النخلة، بنظر لها ليه يا اخي؟ يقول لك ابوك كان يقول لك بس اللي انت مطلطح في الارض ليه؟ مش شايف النخل الفوق؟ بص للنخلة طالع الفوق للسماء وانت بتدلدل وشك في الارض. عشان كده بقول لك اذا اردت الشموخ فانظر الى النخيل، ما يوقعش حتى لو الريح خلته يميل. هو كده النخيل، شوف الريح. بيهتز والجريد يهتز، وانت لو كنت شامخ طول عمره قلبك ما حيهتز. ليه؟ لانه ربيت معاه وعشت في الطبيعة وشفت الطبيعة. اسمع صليل الرياح. لو يبين المنظر، لو يبين المنظر وتلاقي ايه الأزهار نفسها بيتساقط منها عشان يبقى رياح لواقح. اسمع اسمع، اهو قول انا اتردمت من الأزهار، عايش بين الأزهار. ما شاء الله جمال النخيل والمنجو والأزهار. خليني سبت الأنهار، أنا كنت دايما أصور من على النيل، دلوقتي دخلت جوه أهو تحت النخلة تحت المانجا. إيه رأيكم؟ لو كانت المناظر دي عجباكم شيروا عليها واعجبوا بالقناة وخذوها. عايز تعمل لك عليها غنوية، عايز اعتبروها اي حاجة. طبعا ايه، هي ممكن الصورة تبقى شوية كده عشان الموبايل كحيان، بس برضو طبيعية 100%. شايفينها؟ ما شاء الله عليكم. وفي الاخير اعجبوا بالقناة، عاشق الطبيعة، وعشان تشوفوا عليها كل ما هو جديد. وباي باي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيكم محمد صالح عبد الولي الشهير بصالح السعيد أبي، وعلى جمال النبي صلوا.